في عام 1966 ظهر الحبيب بورقيبة رئيس تونس، وهو يفطر في نهار رمضان، ودعا الشعب إلى الإفطار. ولكي يلبس هذا الأمر لباسه الشرعي، طلب من مفتي تونس آنذاك وهو العلامة الطاهر بن عاشور أن يفتي بجواز الإفطار بدعوى زيادة الإنتاج. فلما تدخل الشيخ الطاهر بن عاشور على التلفاز والناس تنتظر ما سوف يقوله الشيخ، فقام الشيخ بتلاوة الآية: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ثم قال: صدق الله وكذب بورقيبة، وصدق الله وكذب بورقيبة، وصدق الله وكذب بورقيبة. قالها 3 مرات، وأفتى بحرمة الإفطار، وأن من يفعل ذلك فقد أنكر معلوما من الدين بالضرورة، وأبطل دعوة أن الصيام ينقص من الإنتاج. فخرست الألسن، وما استطاعت الحكومة التونسية إلا أن تنسحب من الميدان، وأعلى الله فريضة الصيام في تونس على يد الشيخ الطاهر بن عاشور رحمه الله.